خوتي السلام عليكم. من بعد ما خلينا الكتاكيت في العمر ديال 15 يوم، اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا التطور ديالهم من بعد ما داز الشهر. هانتوما الاخوان فاش كبروا ما شاء الله، هادو في العمر ديالهم 30 يوم بالضبط. هانتوما كما كتشوفوا الخوت، يعني كلهم في صحة جيدة وناشطين تبارك الله، خصوصا بعد ما بدلت ليهم الفرشة. ان شاء الله بدلت ليهم الفرشة. غير واحد النصيحة الخوت، بالنسبة ملي تبغي تبدل الفرشة، الا كنتي كتعتمد على النجاره، يعني من الافضل ديك النجاره تغربلها قبل ما تستعملها، لان كيكون فيها واحد الغبرة، وديك الغبرة كدير الحساسية، يقدروا يمرضوا. يعني فاش كتبدلها نتوما كما كتشوفوا، يعني كلشي عايم في داك النجاره، يعني لو كان فيها الغبرة غادي تسبب لهم شي حساسية، يعني من باب الاحتياط غربلها قبل ما تستعملها. وبالنسبة للاضاءة، انا déjà حيدت البولات ديال السخون، ودابا محتفظ غير بالبوله عادية ديال الضوء. غير اللي تغير هو بالنسبة للتغذيه، بعد ما دازت 21 يوم تقريبا، شي 23 ولا 24 يوم، بدلت اليوم العلف ديال ال démarrage بالعلف ديال الكرواسون. بالنسبة لهاد الكتاكيت الصغار اللي كتشوفوا دابا، هادو هما اللي كانوا مع ديك الدجاجة، يعني هما عندهم واحد الفرق بيناتهم واحد 5 ايام، دابا رانا ضفتهم معاهم. حاجة اخرى ممكن تلاحظوها هو ان القطيع هذا كامل فيه غير نتاوي. ما بالنسبة للذكوره هما اللي غادي نمشيو نشوفوهم دابا. هانتوما الاخوان، هذه هي البلاصة اللي عزل فيها الذكور للاناث. انا الصراحة عزلتهم على اساس باش نوفر واحد المساحة بالنسبة للاناث، لان هما اللي عندي بهم الغرض، باش انا باغي نكبر بهم القطيع اللي عندي. بالنسبة للذكور عزلتهم، الغرض الثاني هو انا كنت باغي نبيعهم، وفي الصراحة بعت منهم ومازال عرضهم للبيع. اللي تباع هو هذاك، واللي ما تباعش غادي نخليه عندي باش نكسبو، لان رمضان هو جاي في الطريق. ثالث حاجة وهي حتى هي مهمة بزاف فاش عزلتهم، هي ظاهره ديال الافتراس. ظاهره الافتراس بالنسبة للكتاكيت الصغار هي ظاهره خايبة بزاف، وعندها اسباب بزاف د الاسباب، ولكن بين اهم ديال الاسباب هو ما كتوفرش واحد المساحة اللي هي كتكون كافيه ومستوعباهم كاملين. داكشي علاش انا عزلتهم على من وجود البلاصة اللي غادي نجمع فيها كلشي، في حاله الا ما تبعوليش الذكورة كاملين غادي نجمع كلشي في واحد المكان اللي غيكون مخصص، غيكون المساحة ديالو كبيرة ان شاء الله، حتى يوصل العمر ديالهم واحد 4 شهور. من بعد عاد كيولي عندك الامكانية باش انك تضيفهم مع القطيع. الا كان شهر يعني الفلوس كيدوزو في الحضانة، الشهر الثاني والثالث normalement خصو يدوزو في واحد البلاصة اللي تكون معزولة بوحده. فاش يدير 4 شهور كيولي ديك الساعة مؤهل باش انك تدخلو للكوري باش يبدا في الانتاج من بعد. هذا ما كان الاخوان، هذا هو الفيديو ديال اليوم. كاين الجديد الجاي في الطريق، داكشي علاش اشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد، وديروا j'aime الى عجبكم الفيديو، وساعتكم سعيدة.